أبنائي وبناتي طلاب الصف الأول الثانوي، سلام الله عليكم جميعا. النهاردة بنتكلم في الألجبرا، بنتكلم على multiplicative inverse of the matrix. A power -1 is the multiplicative inverse of the matrix A, where A times A power -1 equals identity matrix. الأول قبل ما أكمل الدرس بتاع المالتيبليكيتيف انفرس، عايزك تبقى عارف إن الدرس ده في سنة ثالثة ثانوي في الألجبرا، اللي هياخد ألجبرا في ثالثة ثانوي في علم الرياضة دي، معرفش الدنيا هتتقسم إزاي. النهارده بناخدها ماتريكس أوف أوردر 2 في ثالثة ثانوي بناخدها ماتريكس أوف أوردر 3 في 3. طيب طبعا under condition ان الديترمنت بتاعت الماتريكس A not equals to 0. يعني الكونديشن المهم علشان تجيب المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس A لازم يكون الديترمنت بتاعت الماتريكس A not equals to 0. يعني طبعا في حاجه بتجيلك كومبليت كتير قوي، المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت ال A times B equals المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت ال B times المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت ال A. if matrix A، لو انا عندي matrix A 2 0 3 4 prove that there is a multiplicative inverse of the matrix A, then find it. انا عايزك تثبت ان الماتريكس اللي عندنا ده ليها multiplicative inverse، وبعدين تجيب لنا المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس. اول حاجه بجيب الدلتا، احول الماتريكس ده الى ديترمينانت، فهو الدلتا ايكوال بدل ما هو ماتريكس بخليه ديترمينانت، وبجيب الفاليو بتاعت الديترمينانت ده. طبعا 2 تايمز 4 ماينس 0 تايمز 3، والكلام ده طالع ب 8. الله، ده ال 8 ده رقم not equals to 0. طالما ان هو طالع number not equals to 0، therefore the matrix A has a multiplicative inverse. طب ازاي بقى نجيب المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس A؟ قانون 1 over الدلتا، يعني 1 over 8، وبعدين بنكتب ماتريكس جديده. الماتريكس ده ال2 وال4 دول بيتبدلوا مكان بعض. يعني ايه؟ يعني ال2 بتيجي مكان ال4 وال4 مكان ال2. الرقمين اللي فاضلين بقى بتغير الاشاره بتاعتهم. يعني اهو a باور -1 ده equal 1 over 8. ال2 وال4 بنعمل تغير من الاماكن بتاعتهم. الرقمين الفاضلين بنغير الساين بتاعتها. طبعا الزيرو هو neither positive nor negative. واضرب ونعمل multiplying لل 1 over 8 multiplying matrix. 1 over 8 times 4 ب half. negative 3 times 1 over 8 negative 3 over 8 او 3 over negative 8، وبعدين 0، وبعدين 2 over 4 2 over 8 اللي هي 1 over 4. Is there a multiplicative inverse of the matrix P? Explain your answer. بجيب الديترمينانت بتاعت الماتريكس. طبعا الديترمينانت ده طالع 0. الله، طب طالما طالع 0 يبقى there is no a multiplicative inverse of this matrix. The matrix has no multiplicative inverse. Why not? لأن الديترمينانت الفاليو بتاعت الديترمينانت بتاعت الماتريكس طالع 0، فعشان كده هو ملهوش multiplicative inverse. Find the value of x. ده example number 3. Find the value of x, which mean the matrix ده has no multiplicative، ملهوش multiplicative inverse. طالما ان هو ملهوش multiplicative inverse، احول الماتريكس لديترمينانت والفاليو بتاعت الديترمينانت بزيرو. طبعا ده الديترمينانت ده هتبقى x times x باور 2 minus 36 اللي هي 4 times 9 equal 0. يعني ال x باور 2 equal 36، يعني ال x equal positive or negative 6. طيب هنا if P matrix prove that ان ال P باور -1 هو المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس. طيب تعالى نعمل الماتريكس P، نحوله من ماتريكس
للديترمنت ونجيب الفاليو بتاعته. ما الفاليو بتاعت الديترمنت هنا هتبقى اكس واي، وهو قايل لي كونديشن اكس واي نوت ايكوالز تو 0. طب يبقى المالتيبليكيتيف انفرس بقى بتاعت الماتريكس، بتاعت الماتريكس 1 اوفر اكس واي تايمز الاكس والواي بغير اماكنهم. النيجاتيف اكس واي بتبقى بوزيتيف، يعني هو البي باور نيجاتيف 1 اوفر اكس واي. الاكس واي بيتبدل اماكنهم، وبدل ما هي نيجاتيف اكس واي هتبقى اكس واي، طبعا الزيرو هتفضل زيرو. واعمل تايمز بقى هتديك 1 اوفر اكس 1 ده في الفيرست رو، وبعدين 0 و1 اوفر واي ده في السكند رو. solve the linear equations using matrix. هو هنا عايزك تستخدم الماتريكس. طبعا دي التو ايكويشنز دول لو ما كانش قال لي using matrix كنت ممكن تعملها عن طريق كرامر. طيب تعالى دلوقتي خلينا using matrix. هفترض ان انا عندي ماتريكس A، والماتريكس A هو الكوفيشنت بتاعت الاكس والواي. هنقول AX equal 2 وال 1. ال A ده هو 3 7 2 5، وادي الاكس واي. طيب بحاول اجيب المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس A. يعني الماتريكس A ده بحوله لديترمينانت، هو الاكس واي ايكوال A باور نيجاتيف 1 هنعملها مالتبلاي 2 وال 1. طيب الدلتا هتجيب الفاليو بتاعت الديترمينانت ده تبقى 3 مالتبلاي 5 minus 7 times 2 يبقى 15 minus 14 which equals 1. 1 not equals to 0. So this means that this matrix has a multiplicative inverse. The value of this multiplicative inverse, how to find this multiplicative inverse? هتقول ال a power negative 1 equal 1 over 1. 3 وال 5 change their places. 3 وال 5 3 ده بيجي مكان ده وده مكان ده. 2 وال 7 تعمل changing its sign. يبقى دلوقتي اهو a power negative 1 1 over 1. 3 وال 5 بتبدلهم مكان بعض. 2 وال 7 change its sign، فهيفضل الماتريكس هو زي ما هو اللي هو 5 negative 7 negative 2 3. in this example ادي a power negative 1 اهو. الاكس والواي equal this multiplicative inverse of the matrix A times 2 1. So multiply first row times 2 1 and second to get the value of x, and multiply second row times 2 1 to get the value of y. So x equals 5 times 2 minus 7 times 1 which equals 3. Y equal negative 2 times 2 plus 3 times 1 which equals negative 1. Another example, solve the linear equations using the matrices. Now I write A multiply matrix X equals 5,8. The first equation x plus 3y equals 5. The second equation 2x plus 5y equal 8. يعني هتبقى ax equal 5 8. يعني مكان ال A هنكتب 3 1 3 2 5 والx والy وادي 5,8. هنحاول نجيب المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الماتريكس A. بنجيب الديترمينانت يعني الاكس واي ايكوال A باور نيجاتيف 1 5 8. الماتريكس A ده بنجيب الديترمينانت بتاعته. الديترمينانت بتاعته الدلتا ايكوال 1 3 2 5. الفاليو بتاعتها 1 تايمز 5 minus 3 تايمز 2 بنيجاتيف 1. يبقى الماتريكس A there is a multiplicative inverse of this matrix. يبقى ال A باور نيجاتيف 1 ده يا مستر هتقول لي 1 اوفر نيجاتيف 1. ال 1 وال 5 بنغير اماكنهم. ال 2 وال 3 بنغير الساين بتاعتهم. يعني A باور نيجاتيف 1 1 اوفر نيجاتيف 1 تبقى 5 نيجاتيف 3 نيجاتيف 2 1.
هنغير الساين بتاعت الارقام دي كلها. So the multiplicative inverse of the matrix A -5 3 2 -1. ودلوقتي الاكس واي ايكوال المالتيبليكاتيف انفرس بتاعت الماتريكس اللي هو عندنا، هنعمله تايمز 5 8. الفيرست رو هنعمله تايمز ال 5 وال 8. السكند رو هنعمله تايم عشان نجيب الاكس. السكند رو هنعمله تايمز ال 5 وال 8 عشان نجيب الواي. يعني اكس يا مستر ايكوال -5 تايمز 5 بلس 3 تايمز 8. الواي يا مستر 2 تايمز 5 ماينس 1 تايمز 8. وكده جبنا الاكس وكده جبنا الواي. In example number 7, if you have matrix B 2 4 3 1 and the multiplication between matrix A times matrix B equals identity matrix, the equation find the matrix A. طبعا عشان تجيب الماتريكس A دلوقتي الماتريكس اللي عندنا البي ده هنحاول نوديه الناحيه الثانيه. عشان توديه الناحيه الثانيه يبقى لازم تجيب المالتيبليكاتيف انفرس بتاعت الماتريكس بي. هجيب الدلتا 2 4 3 1 2 تايمز 1 ب 2 ماينس 4 تايمز 3 يبقى 2 ماينس 12 بنيجاتيف 10. طبعا النيجاتيف 10 ده رقم not equals to 0. يبقى الماتريكس A يبقى there is a multiplicative inverse of this matrix. يبقى الماتريكس A لوحده equal I times P power -1. البي اللي هي P power -1. البي power -1 بقى اللي هي 1 over -10. ال 2 وال 1 تغير أماكنهم، ده يجي مكان ده وده مكان ده. ال 4 وال 3 change its sign. تعمل بقى ال 1 over -10 times الأرقام دي تديك -1 over 10 وجنبها 4 over 10 3 over 10 وبعدين 2 over 10. هو ده ال P power -1 وهو الماتريكس A. تمام. If you have matrix A and you have AP, then what about how to find the matrix B؟ عشان نجيب الماتريكس B لازم نجيب المالتيبليكاتيف انفرس بتاعت الماتريكس E. فبجيب الدلتا 2 times 3 minus -2 times -1 والكلام ده هيديك 4. since ان ال 4 ده رقم not equals to 0, therefore the matrix E has multiplicative inverse. طب المالتيبليكاتيف انفرس بتاعت الماتريكس E ده يا مستر هتقول لي 1 over 4. ال 2 وال 3 نبدل اماكنهم. النيجاتيف 2 والنيجاتيف 1 نغير اشارتهم. نعمل بقى ال 1 over 4 تايمز الماتريكس اللي عندنا ده تبقى 3 over 4 وجنبها 2 over 4 وبعدين تحتها 1 over 4 و 2 over 4. هو ده ال A باور -1. يبقى عشان نجيب الماتريكس B بقى يبقى P equal A باور -1 اللي عندنا ده هنعملها تايمز الماتريكس اللي موجود اللي هو ال AB اللي هي 4 -2 0 7 ونضرب بقى كده ونمشي معاها هتطلع لك الماتريكس بي 3 وجنبها 2 وتحتها 1 وجنبها 5 over 2. دمتم في امان الله. انا بتوهم الحصه حلوه وبالتوفيق كده ان شاء الله ودمتم في